هيها عم بيصلوا، شايفين كيف؟ كانوا عم بيصلوا، شوفوا كم قنبلة صوت طلعوا على بيصلوا. طبعا القوات من ورانا، لهيك رحت، القوات من ورانا، وزي ما شفتوا كيف بيطلقوا القنابل حتى على المصلين اللي بيصلوا. الشباب عم بكبروا من باب الرحمة. شوفوا بس شايفين طلعوا عشرات عشرات العناصر مقتحمة الأقصى. شايفين طبعا مصلين عم بيصلوا، شوفوا مصلين عم بيصلوا، قنابل، القنابل على المصلين. هي إصابة هلا. الله أكبر. هلا خلص المصلين التراويح، عناصر قوات الاحتلال بالعشرات اقتحموا.